السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هو غادي فيديو خاص بطريقة انشاء حساب Perfect Money او بنك الكتروني Perfect Money. قبل ما نبداو الشرح، اي واحد محتاج رصيد ديال Perfect Money يتواصل معايا في النمرة ديال الواتساب اللي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. شكرا لاي واحد تاق فينا واي واحد تعامل معنا بخصوص رصيد ديال Perfect Money. بلا ما نطولش عليكم، كتمشيو ل App Store ولا Play Store، كتكتبوا Perfect Money، كتيليشارجيو هاد l'application، كتانستاليوها. من بعد كنجيو ل inscription هنايا وكنملؤوا هاد المعلومات. ممكن تخليوها français في الاول، nom de compte ديروا شي سميه، مثلا ندير انا عادل نيت. prénom غادي ندير مثلا عادل بحال هكاك، ماشي مشكل. المدينة ديالتكم ندير مراكش. l'adresse غادي ديرو مثلا، كل واحد يدير المعلومات ديالو. المدينة، الدولة ديالتكم، نمشي نختارو المغرب، Maroc، Morocco. code postal، كل واحد يكتب ال code postal نتاع مدينته. كنتي في اي مدينة ما عرفتيش code postal ديالك، غتكتب مدينتك قدامها code postal في جوجل، غادي يعطيكم ال code postal نتاعكم. هنا غادي نديرو الايميل. غندير واحد الايميل ديالي هنايا، التليفون هنايا ديالك، ندير انا شي تليفون. انا كندير معكم غير معلومات هكا باش نوريكم كيفاش. غادي تخليوه personnel، غتحددوا واحد ال mot de passe هنايا. انا غادي نحدد مثلا mot de passe بعد ما كنديرو ال mot de passe نتاعنا كنجيو كنكتبو هاد الكاباتشا هادي. عندنا تما 1 2 2 2 3 3 4. كنكليكيو على inscription. قالوا لنا mot de passe ما صحيحش، ولا خصنا نديرو شي mot de passe اخر. نديرو حرف كبير لقدام، حرف كبير لقدام. كيف ما كتشوفوا من بعد ما درنا mot de passe غنكليكيو accepter. اذا هنا غادي نديرو ID نتاعنا، ولا غادي نديرو ID نتاعنا هنايا. ال ID فين غادي تلقاو؟ غادي تلقاو غالبا في الايميل نتاعكم. وكيف ما كتشوفوا دخلت للايميل، هذا هو ال ID، كنهزوه كنديرو ليه copier، وغادي نرجعو لهنايا وغادي نديرو ال mot de passe اللي اختارينا قبيلة. ومن بعد غنكليكيو هنايا ونكتبو الكاباتشا 7 4 2 1 8 ونكليكيو se connecter. وكيف ما كتشوفوا ولا عندنا حساب في Perfect Money. شخصيا انايا ما كندوش العملية ديال ال vérification، لانني انا خدام تقريبا Perfect Money مده ديال 7 سنوات، عمرني ما فيريفيتو، خدام به عادي، ما كاين حتى مشكل، عمرو وقع ليا فيه شي حاجة. بمعنى ممكن انك تخدم به بدون انك تفيريفي ال compte نتاعك بالمعلومات نتاعك. اذا اي واحد محتاج رصيد ديال Perfect Money يتواصل معايا، واللي تواصل معايا راه كتعطيني هاد ال ID. هذا هاد ال ID هو فاش كنصيفط لك الفلوس وكيوصلوك في Perfect Money نتاعك. تقريبا هادشي اللي كاين في الفيديو. تهلاو لنا في ريوسكم، موعدنا في فيديو اخر، الى اللقاء.